لقاء آخر. طيب مزياني، أهلا وسهلا بك. كيف حالك؟ شلونك؟ والله الحمد شلون لله. أموركم؟ والله الحمد لله قول لنا الدوحة شلونها؟ كويسة، أما الكويت أحسن. الكويت أحلى. آه. زين قول لنا التدريب اللي قاعد تقومون عليه في الدوحة، المعسكر هذا، هل تشوفه بالجانب الإيجابي اليوم لك أنت وزملائك؟ صح، احنا تدربنا، احنا من قبل في الكويت حضرنا المباراة هذه، والحمد لله احنا جينا في الوقت المناسب هنا، اللي كان عندنا وقت لكي نتدرب ولكي نحضر المباراة هذه أحسن. الحمد لله احنا الحين مع المدرب يعطينا كل التعليمات، ونعمل كل جهد إن شاء الله لكي نفرح كل الجمهور هذا اللي يستنى فينا بإذن الله. إن شاء الله يا رب. زين لو نتكلم المعسكر طبعا نفس التدريبات راح تكون بالكويت وخارجه، ولكن شنو الأشياء اليوم اللي لفتت نظرك أو أشياء كانت جميلة في الدوحة بينك أنت وزملائك؟ هل اليوم تواجدكم خلال 24 ساعة ما بين المعسكر وقعدات في اللوبي وفي الغرف والتمارين، اللياقة والمسابح؟ أنا أشوف هذا عندما نلتقي الكل مع بعض هي كويسة. هذا اللي احنا في الكويت راح نتدرب ونمشي للبيت، اما هذه احسن كما انا جديد هنا في الفريق تكبر الأسرة. ايوه نتعارف اكثر وكما نقول احنا الحمد لله اللي احنا موجودين مع بعض، ونظن انه حضرنا ورانا نحضره ان شاء الله لكي نكون مستعدين للمباراة هذا يوم الأحد ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. مباراة ما تنساها في الدوري الكويتي انت مع القادسية في الموسم هذا، واللي راح تكون يعني ذكرى معك؟ أنا أشوف أنا الحين جيت متأخر شوية وصار لي بس 4 مباريات مع الفريق. نعم. وهم آخر 4 مباريات هم اللي كانوا الأقوياء حق نادي القادسية. صح. أما نظن كما نقول الدخول الأول مع الفريق ضد الكويت، المباراة الأولى مع الكويت اللي كنا خاسرين فيها، كانوا متقدمين عنا وبعدين رجعنا. هذه المباراة اللي كانت في الدوري. لا في الدوري. في الدوري نعم. اللي انتهت 1-1. اللي انتهت 1-1. دخلت وعملت اسيست وسجلت. كانت مباراة الأولى لك. إن شاء الله القادم أفضل إن شاء الله. إن شاء الله. شنو تقول حق جماهير القدساوية؟ وأنا إن شاء الله نفعل كل شيء إن شاء الله لكي نفرحوهم. جاهزين يعني؟ بإذن الله. كل التوفيق لكم في مباراة اليوم. بارك الله فيك، شكرا.